يا هضرة المهارات والتقنيات، يا هضرة. حنا هاد اللقطات كاع ما تشوفوهمش عندنا، كون نشوفوهم عندنا تسمع الغاشي يقول لك بهلول ولا صديق. حنا غير تاع معايرة، نعيبوا على كلش. اوه الكلب راه طالق روحه يتمتع، كي داير كاع مشي شباب. الا خاصك ترحل ولا ترفد حاجة ثقيلة اتصل بينا، عندنا هذا يرفد اي حاجة فوق راسه وما تخافش كاع ما تطيحش، يوصلها لك حتى الباب دارك في البسكلات في وقت وجيز. ولا روح عندنا نديرو لك formation نعلموك ت équilibrer اي حاجة فوق راسك، من بيدو تاع ما حتى فريجيدار ولا fauteuil، كلش كلش. الدويره تحسب رسموها بالمدوار في السما. هذا الفن في بلاد الكفار. زعما مازال ما شفتو والو. باش دير هاد اللقطة الا تكون pilote مهبول ويكون عندك imagination ما تكملش. يا درا راه يدير، خدم لهم ايموجي يضحك في السما، هذا vrai مهبول. على كي راه يبان ايموجي في السما. اه سبحان الله، النظرة كي دايرة الله يبارك، غير هاد الشوفة الدنيا وما فيها. هادو مغامرات تاع العراس تاعهم، قصلها حاجة باش تطيح في فمها، خطاتها تيراها في السما وكلاها الاخر، ويا بديت كي داير عليك وقاسها في السما، ضربتها في سنيها، الاخر تيراها وقال شيرا ما راهي فاهمه والو. ونولوا للمهارات، هاد الخطرة بالا، هادي بالا وكاريكو، عيطوا لها باريكو ولا بالاريكو. او majorité تاع هاد les vidéos يكملوا mal. قرات تشوفوا هذا، اوه مليحة ولدي، كي تاحد بنادم مع حيوانات يديروا العجب. با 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 عليك كي راه طاير عليك، تحفة فنية هادي، تحفة فنية. ويا اش راه يدير، بزاف صوالح راهم صارين هنا، ما عارف كاع اش صرا في حياتها با وصلت دير هاد الصوالح. غير رافدة برا فوق رقبتها واقفة على يديها والدور بايا تيري على بويقة بكرعيها، الا خسريني 100 عام عليها وإلا لحقت او الا تكون مفيد حدك. ايوا 3 2 1 بوم، جابتها ولا لا جابتها؟ هذه تاني تحفة فنية. ايا دير j'aime، دير ايوا commenter تاني، ما تنساش دير abonner.